تلعب بابجي وكل شويه اللعبه تهنج والفريمات تقع واللاج يخليك تموت بدون ما تلحق تعمل اي حاجه. ما تقلقش، النهارده جبت لك الحل النهائي لمشاكل التقطيع واللاج في لعب بابجي موبايل، سواء كنت بتلعب على موبايل ضعيف او جهاز متوسط. في الفيديو ده هنعرف مع بعض الاعدادات واسرارتك للاستهلاك الرام والنت عشان تجربتك في اللعبه تبقى سريعه وسلسه بدون اي مشاكل. يلا بينا نخش على الفيديو، بس متنساش تعمل لايك واشتراك. يلا نخش على الفيديو يا صاحبي. اول حاجه هنعملها طبعا نخش على الاعدادات، بعد كده نخش على الرسومات الجرافيكيه. هيظهر قدامك الاعدادات بالشكل دوت. ده طبعا الفريمات اللي جهازك بيدعم انها تشغلها، وفي اجهزه بتشغل من 30، وفي اجهزه بتشغل 20، وفي 40 و60 زي ما احنا عارفين، و90 فريم. طبعا انت لو جهازك بيفعل 40 فريم، يعني انت جهازك بيبقى في الطبقه المتوسطه، انت بص هتخليها 40 30. يعني انت لو جهازك بيفعل 40 خليها 30، ولو بيفعل 60 وجهازك يعني شايف ان انت اللعبه بتعلق معاك جامد هتخليها 40 فريم. يعني لو انت اللعبه بتعلق معاك جامد خليها 40، لكن لو اللعبه معاك سلسه تخليها زي ما هي 60 فريم. ونخش تاني حاجه للاجهزه اللي هي مثلا يعني تعبانه وبتشغل اللعبه بالعافيه، هتعمل الاعدادات اللي فوق ديت متوازنه. يعني انت لما تعملها متوازنه اللعبه هتقلل من استهلاك البطاريه وهتقلل من استهلاك البنج كمان، يعني البنج كمان هيبقى معاك حلو شويه. غير كده هتبقى يعني الفريمات معمولة على قد جهازك بالظبط، فاهم؟ ولو انت عايز، لو انت جهازك مثلا حلو في الطبقة الاقتصادية او اعلى، هتعمل رسومات افضل. بص يا جدعان، الرسومات افضل ديت بتخلي اللعبة قدامك كأنك قاعد في السينما حرفيا. يعني انت لو عملت في ايكاد اللي هي الاتش دار دي طبعا مش هتشتغل عندي. يعني دي الفيلمات للاجهزه قصدي اللي هي الطبقه العاليه جدا اللي هي بفلوس غاليه شويه، فهتفعل معاك في ايكا اتش دي ار، ومساحه انتظار برضه هتبقى في ايكا اتش دي ار. يعني اللعبه هتبقى معاك جامده جدا. وهنيجي هنا معدل الاطارات افضل. بص دي بقى يا صاحبي هتبقى شغلها شبه المتوازنه شويه. يعني اللعبة هتبقى حلوة ان هي اللعبة هتديك الفريمات اللي الجهاز برضه بيستخدمها على قده. وكمان حاجة بصوا هيبقى في بقى فرق ما بينها وما بين المتوازنة، ان الفريمات هتبقى اعلى شوية. يعني انت هتحس برندرة شوية اكتر من انت تعملها متوازنة. فانت بقى لو عايز تلعب بجهازك بفريمات جهازك الاصلية هتعملها تخصيص. ودي مثلا زي ما انا قلت لك هتخليها 30 لو جهازك ما بيدعمش 40، او يعني هتخليها 30 لو جهازك حلو هتخليها زي ما هي الفريمات بتاعتها. مساحة الانتظار هتعملها سلسة. بص ساعة الانتظار هتعملها اي حاجة مش هتفرق، يعني انت مش هتحس بحاجة، فانت كده كده في اللوبي. هنيجي عند المنزل اللي هي اكترية الناس يعني حتى ما بتخشش المنزل دي هتسيبها زي ما هي سلاسة، فاهم؟ ودي الكفاءة اللي هي لو عملتها تفعيل، يعني انا ما انصحكش ان انت تفعل اي حاجة اي خانة تظهر لك هنا. فانت تخليها زي ما هي تعطيل، ان هي لما بتفعلها الجهاز اول ما بيبدأ يسخن او ما بيستخدم مثلا من طاقة المعالج شوية، اللعبة بتدي مجال انها ايه تقلل في الفريمات، فانت خليها تعطيل احسن حاجة. هنيجي بقى عند ايه هي الالوان. انت خليها كلاسيك. كلاسيك بتبقى الالوان قليل، وغير كده يعني انت لما بتعملها ملون بتستخدم من المعالج بحاجة اكتر، ان الالوان بتبقى سطعة شوية، فانت خليها كلاسيك بتبقى الوان باهتة وحلوة كمان يعني. هنيجي بقى هنا ايه عند وضع عمل الوان دي. بصوا هتعملوها عمل اللون الاحمر، وما تسألنيش ليه، اللي انا جربتها وهتحس انت بفرق كبير جدا. فانت خليها عمل اللون الاحمر. تيجي عند السطوع ده بصوا ما تزودوش عن 100. يعني انت لو زودته عن 100، يعني مثلا لو خلينا 120 او 130، ايه ده بيستخدم من البطاريه واداء المعالج. فانت هتعمل بيه ايه؟ انا ما تلاقيش شاشه منوره في وشك وكمان عينك هتوجعك، فانت خليه 100 زي ما هو. وطبعا بتاعت الحواف دي كلنا بنخليها 30. هنيجي بقى عند بصوا ركزوا معايا في الحته دي جدا. هنيجي عند نقطه التصوير والمؤثرات. شايفين البتاع ديت انتوا خلوها يعني حاجه غير اللون الابيض، ان انت فاهم انت لما بتبقى في كذا واحد مستخدم اللون دوت، فيعني بيبقى معدل التحميل عليها تقيل. فانت مثلا خليها اخضر، احمر، خليها اي لون غير الابيض، فاهمين؟ واكتبوا لي الفرق اللي حسيتوا بيه في التعليقات. ونيجي عند منظار النقطة الحمراء هنخليه كده ايه اللي هو عامل زي رمز التمانية، وكمان هنخليه لون غير الابيض. حتى انا بصوا انا عامله احمر، فانتوا خليه لون غير الابيض. وبقية الحاجات زي ما هي طبعا يعني نفس الشرح. هنيجي بقى ايه عند الصوت ورد فعل اللمس. يعني انتوا هنا هتعملوا ايه؟ لو انت جهازك بيفعل 40 ل 60 فريم هتخليها زي ما هي مرتفعة، لكن لو جهازك من 20 ل 30 فريم هتخليها منخفضة. هتقول لي ليه؟ ان انت كل ما الصوت بيبقى اوضح بتستخدم من طاقة المعالج وطاقة البطارية. يعني بص اللعبة كلها بتستخدم من طاقة البطارية وطاقة المعالج، فانت كل ما بتقلل منهم كل ايه ما بيبقى معدل الاستخدام بيبقى اقل. فانت خليها ايه يعني منخفضة. لو انت تليفونك من 20 ل 30 فريم فانت خليها منخفضة، مش هتحس بفرق صوت كبير، يعني هتبقى فرق حاجات بسيطة، فانت ايه خليها منخفضة.
والناس برضو اللي بتلعب حتى مرتفعة. هنيجي عند الموسيقى الخلفية دي، طبعا كله بيبقى قافلها، يعني انت عشان بتضرك كمان انت بتسمعش زملائك، فانت اقفلها برضو. بيستخدم المعالج، اي حاجة بتستخدم المعالج تقدر تقفلها. ونيجي طبعا عند اللي هي لوجهة المستخدم ديت اللي هي اللوبي، فانت وطي اللوبي ده شوية. ايه يعني انت استفاد ايه من صوت الازرار العالي، فانت وطيه شوية. دي الدردشة السريعة ديت تخليها زي ما هي، يعني دي حاجات طبعا المايك مش مهمة جدا كده. تمام خلاص، يكون الشرح بتاعنا خلص. ويا رب لو عملتوا المعلومات اللي انا قلت لكم عليها ديت تستفادوا جدا، وتكتبوا لي الفرق اللي حسيتوا بيه في التعليقات. يلا اشوفكم في الفيديو الجاي، وتحبوا تقولوا اشرح عن ايه كمان في الفيديو الجاي. يلا سلام.